بالله من الشيطان الرجيم. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله فالق الحب والنوى يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي ذلكم الله فأنى تؤفكون. فالق الإصباح وجعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا. ما شاء الله. سبحان الله. ذلك تقدير العزيز العليم. وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون. وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون. إن الله فالق الحب والنوى. إن الله فالق الحب والنوى يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي ذلكم سبحان الله. نعرة التكبير. شيخ نبيل دراز. ذلكم الله فأنى تؤفكون. فالق الإصباح فالق الإصباح
ما شاء الله. نعرة التكبير، نعرة التكبير، شان قرآن. ذلك تقدير العزيز سبحان الله، بارك الله في صوتك يا شيخ. وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع قد فصلنا الآيات لقوم ما شاء الله. وهو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به نفر الله قلوبكم وسعدكم في الدنيا والآخرة يا شيخ. ما شاء الله، سبحان الله، سبحان الله. وهو الذي أنزل من السماء سبحان الله، نعرة التكبير، شان قرآن، عظمة قرآن، شيخ نبيل دراز. قدرا نخرج منه حبا متراكبا
والرمان مشتبها وغير متشابه. سبحان الله. نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، عظمت قرآن. تفضل يا شيخ. أحسنت. والزيتون والرمان مشتبها وغير متشابه. سبحان الله. الله الله. تفضل يا شيخ، تفضل. إن في ذلكم لآيات. إن في ذلكم لآيات لقوم يؤمنون. ما شاء الله، ما شاء الله عليه، عليه ما شاء الله. وجعلوا لله شركاء الجن وخلقهم. दोनों हाथ उठा के नारे तकबीर, अज़मत कुरान. ما شاء الله يا شيخ. أحسنت أحسنت. تفضل. نبر الله وجهك، قلوبكم، مساعدكم. بارك الله في عمرك. ما شاء الله. وجعلوا لله شركاء الجن وخلقهم. سبحان الله. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. تفضل تفضل. نبر الله وجهك يا شيخ. سبحانه وتعالى عما يصفون. سبحان الله. بديع السماوات والأرض أنى يكون له ولد ولم تكن له صاحبة. ما شاء الله. وخلق كل
شيء وهو بكل شيء عليم بديع السماوات والأرض أنى يكون له ولد ولم تكن له صاحبة الله الله كل شيء الله وهو بكل شيء عليم تکبیر نعرہ تکبیر عظمت قرآن شان قرآن شیخ نبیل دراز ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل दाद ना देकर ज्यादती हो रही है सुभान अल्लाह माशाअल्लाह माशाअल्लाह لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير نبر الله وجهك نبر الله قلوبكم لا تدركه الأبصار لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير سبحان الله ما شاء الله أحسنت يا شيخ لا تدركه الأبصار سبحان الله وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير وهو اللطيف الخبير ما شاء الله قد جاءكم عظمت قرآن ما شاء الله يا شيخ أحسنت تفضل فمن أبصر فلنفسه ومن
وما أنا عليكم بحفيظ. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. تكبير. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. جميل. نبر الله وجهك. علم الإنسان ما لم يعلم. صدق الله العظيم. ما شاء الله. ऐसे नहीं किसी ने कहा था उम्र भर की रियाजत का लहू लगता है, आसान नहीं कारी कुरान होना। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। सूरत तिलावत फरमाई है हज़रत ने। अल्लाह ताला आपका आना, बैठना, सुनना और हमारे मेहमानों का पढ़ना कबूल व मंजूर फरमाए अपनी बारगाह में। बारकल्लाहु फीकुम व नफ़अ बिल इस्लाम। अलन नदऊ الشيخ فضيلة الأستاذ القاري المقري الدكتور الشيخ أحمد صلاح عبد الله يتلون علينا من تلاوة القرآن الحكيم. بارك الله فيكم يا سيدي. تعال.